Alaikum. Alaykoum salam. Bouchrak mon ami, ça va? لاباس الحمد لله. Alhamdulillah. Alors, est-ce que déjà tu peux te présenter? أنا نور الدين بن سعدون عندي 50 عام من بني زقن غرداية. الله يبارك. لو ميتي تاعك؟ لو ميتي تاعي نخدم النخلة فينيسيكولتور. فينيسيكولتور. والله. هذه تخدمها دو بير ان فيس ولا انت اللي بديت؟ أنا اللي بديت لخاطر الوالد نتاعي ما كانش يخدمها. وإنما ديتها من جدي، يعني بارت ورثتها من جدي. من جدك كان يخدمها؟ جدي كان يخدمها، بصح هو توفى بعد كي كان الوالد نتاعي 11 عام. انا ديتها بوراثيا انا. داكور سوبر الله يبارك. كيفاش اكيلاج بديت لاج نتاع 5 سنين. او احكي لي هذه خاطر انا كي تولدت بعد انا بدات نتحرك وكلش بعد النخله درت معاه معرفه وما كانش ما بيناتنا اوبستاكل. ومن صغري كي نكون في الغابه نطلع النخله. الا ما ريش في الغابه الحاجه اللي طالعه نطلع فيها، نطلع فوق الحيط فوق البوطو تاع تريسيتي، وين جات حاجه طالعه نطلعها. دايوغ قالوا لي بليزيور فينيسيكولتور قالوا لي النخله لازم من الصغر تولفها باش تولي تطلع فيها وتولي عندك اون ريلاسيون معاها ما تخافش. جيستومون خاطر علينا من صغري نخدمها. هذاك الاوبستاكل اللي بيناتنا تكسر. عاد واسمو هذاك الخوف ما كانش الخوف. فوالا. ودرت اون فورم كيفاش قريت الوغ كيفاش حتى وليت اوجوردي باسكو الله يبارك في الاتولي auquel on a participé انا جيتي تري امبرسيوني بار لي كونيسونس اللي عندك باسكو ميم لي سيانتيفيك ما لقاوش الواحد معاك في التكنيك راك هنا في لا براتيك راك هنا في بزاف صوالح. دونك لو باركور تاعك سي ان اكزومبل لازم تحكي لي كيفاش حتى وصلت هذاك النيفو. انا من صغري بديت نقرا ونخدم النخله. وما كانش عندي هذيك القرايه ولا هذيك القرايه في بلاصتها والخدمه في بلاصتها. نهار اللي وصلت في الليسي بديت درت ديسيسيون نوصل للباك، ندي الباك ولا ما نديش الباك نروح نخدم من النخله. كانت عندك ارض ولا كيفاش؟ ما كانش عندي ارض، كانت عندي الغابه نتاع العائله. هو واش كان الهدف نتاعي وعلاه رحت نخدم النخله؟ على خاطر انا كملت قرايتي، لازم نقرا باش نعرف حوايج تاع العالم وكلش اللغات وكلش. وعندي الصنعه في يدي، ما حبيتش نروح الجامعه خاطر انا عندي باك لاتر 88. داكور. ما حبيتش نروح الجامعه، قلت انا الميتي راه عندي. لازم نروح نخدموا بواحد متعلم. اوكي. قالوا لي وعلاه؟ قلت لهم شوف انا نخدم النخله، ما كانش ناس اللي يخدموا النخله. نروح نقرا في الجامعه كان يجي يقول للناس روح خدموا النخله، يقولوا لي انت ابدا بروحك كنت تخدم النخله راك رايح. فهمتك. رحت اللي عندي براتيك مع قرايتي. بديت تكلت على روحي وعلى جيبي، بديت ندخل في الجامعات. واكثر في الجامعات كنت ندير معارض. درت واحد المعرض، واحد ان توريست هو المرا نتاعو جا طار وكلش كي شافني هكذا جاب واحد الطرف تاع الورقه اكتب فيه لادرس، قال لي خويا راه يخدم في المنيعه. اتصل معاه، هو راه يخدم في حوايج تاع النخله. انا اتصلت به رحت له لقيته في المنيعه في مؤتمر تاع المغرب العربي كونتر البيوض. قلت له راني جيت شكون اللي بعثني؟ ماذا بيا انت تعرف الحوايج تاع السيونتيفيك، انا نخدم في الميدان، ماذا بيا نخدموا مع بعضنا، تصح لي حوايجي نصح لك حوايجك باش نديروا حاجه نخدموا بيناتنا باش نحيوا هذا الميتي. اوكي. من هذاك النهار حتى دروك من عام 89 حتى دروك نخدموا مع بعضنا. عاد ندخل اعطاني لاكسي في الجامعات والجامعات الاخرين، رحت لهم قلت لهم نجي نتعلم معاكم هنا الدراع. تسمى لا سيونس تعلمتها والتيران تعلمته، رحت لهم من الاول. فوالا. فهمت لي لوازيس تطلب لا كونيسونس سيانتيفيك وتطلب لا كونيسونس براتيك. جيستومون قالوا لي نعطوا لك بروموسيون باش تقرا هنا في الجامعه 5 سنين. قلت لهم ما نقراش وما نحتاجش الشهاده. قالوا لي وعلاه؟ قلت له كي نقعد هنا 5 سنين لا براتيك تاعي تروح. انا ماش جاي باش ندي شهاده. الشهاده نتاعي هو نعطي ليكزامبل للناس الاخرين باللي راني متعلم، جيت نخدم النخله، راه عندي الباك، رحت للنخله باش نبدا ندير المثل انا لروحي، ندير المثل الناس الاخرين. واش اللي عجبك في النخله؟
واش عجبني في النخله اه هي انها قد ما تمشي معاها مليح بالصدق والصفا تجاوبك. جاوبك. تحب الصفا ما تحبش الخديعه. اها تحب واحد يكون عنده كوراج اها واكثر. الا حنا صحاب الصحراء ما تهليناش في النخله ما نقدروش نعيشوا في الصحراء. فهمتك. تسمى سي با سولمون شغل ان انتيغي ايكونوميك فيها، فهمنا في هذيك. والخدمه تاع النخله كي نخدمها راني نقولها النخله يعطيك الصحه راني نشكر فيها. خاطر النخله الجداد نتاعي كي جاوا الواد مزاب وداروا هاد الحضاره السيفيليزاسيون لو كان ماهوش الظل والخيرات نتاع النخله حتى واحد ما يعيش في هذاك القفار. فهمتك. إيه ما لا لازم حنا نكونوا نوعيوا باش هاد النخله جاتنا من ناس جدادنا لازم نحافظوا فيها باش نعطوها الجيال اللي يجوا. وقد ما تخدم تاني النخله واش عجبني في النخله اكثر توت لي سبور نبراتيكو الكاراتي اليوغا لو كونغ فو لا كونسونطراسيون الطايشي كلش نديرو تماك. صح. وكاينه حاجه aussi qui est très importante, c'est que c'est une agriculture à deux dimensions, verticale, horizontale. Donc le cerveau تاعك يمشي. انا واش نقول لهم جماعه يقولوا لي واش نقول لهم شوف انا ما رايش بنادم كيما انتوما انا اكسترا تيرست. كي نكون في الارض راني نفكر كيما اصحاب الارض بصح كي نطلع النخله فايته 25 متر ما نفكرش كيما انتوما راني نتصل مع هذوك راني نعيش واحد لو موند مش كيما انتوما مش كيما انتوما. واكثر واش عجبني في النخله هي لادوليسونس نتاعي عقبتها في النخله الحمد لله اللي داير الكونسونس هذوك ما كانش لا خاطر وعلاه توت لينيرجي اللي كانت عندي زايده كنت نعطيها في النخله. في النخله ما عنديش ان فيد. Pour toi, نقولوا justement, c'est quoi les qualités qu'un finiciculteur لازم يديفلوب؟ Par exemple, واحد jeune سمعك عجباتو حب يروح الميتيي، c'est quoi les conseils que tu vas lui donner? C'est quoi les qualités qu'il faut développer? voilà les qualités اللي ديفلوبي حاجه الاولى لازم يكون عنده كوراج ما لاريير يكسروا. D'accord. اون افون. تسمى هذاك اللي يحسب دراهم فاسيل راهو غلط يبقى سبلونتي. داكور اوكي. يكون عنده الكوراج. اها. ما يكوناش كما نقولوا حنا لا تيتشي يديه خير من البنات ولا هذيك لازم يديه ياك يكونوا وكرعيه حروش اكثر من الارض. اوكي. ومن جهه اخرى يكون عنده باللي انا اكسيدون لا حاجه ياك ماش انت اللي تجيب لاكسيدون اللي كتبها لك ربي تجيك. تسمى لازم ما تخافش. il faut pas te choquer لكن t'es obligé. il faut que tu réalises تفهم كي de toute façon tu vas avoir un accident, tu vas avoir des trucs comme ça. بصح tu te décourages pas. تزيد تكمل. تزيد تكمل واكثر وشنو تكون بسيط. بسيط يعني وشنو هو بسيط؟ الخدمه هذيك اللي تخدمها راك مقتنع بها. ما ديرش لي حسابات ديك ولا ديك لخاطر وعلاه. مثلا نعطيك ليكزومبل حتى طلع بحوايج نتاع الخدمه صرات هكذيك كل هذيك كل شيء روح كي تامن بالشيء اللي راك تخدمه هذاك هو الصح. داكور. زيد واش كاين واكثر تطلع في صحتك ايفيدامون بيان سور. تاكل مليح ترقد مليح وتكون كما نقولوا حنا تضحك مع الناس ولا خاطر وعلاه بور اوبليي لا بينيبيليتي تاع داك لو طرافاي بهذاك الضحك وكلش تيكسبريم. Et je pense aussi il faut كيما قلت il faut que لازم تكون عندك une approche scientifique ou une approche pratique. Ça veut dire لازم ما تحقرش لا سيونس ما تحقرش لا براتيك ولازم تقرا الطبيعه. لازم هذاك لو بالمي انا واش فهمت سي كو لازم تعرفوا هو خوك. واكثر يكون عندك حنانه في واش خاطر انا نعطيك ليكزومبل انا كي نروح نخدم النخله ونجيب التمر انا واش يزعد لي الناس اللي يشكروني شكون انا نحب الدراري الصغار كي يتلاقاوني في الطريق عمي النخله راه جا ولا نساء كي نجيب لهم التمر صافي بليزير يفرحوا لا خاطر هما ما يتلقوش يطلعوا النخله. فهمتك. هذاك هو الصح نتاعي هذاك هو ما ريكومبونس اللي نحبها. Alors justement ton métier, la récompense, tout ça, mais aujourd'hui la situation تاع les oasis. Déjà نبداو بغردايه. Est-ce que في غردايه هذيك مازال كاين بزاف ناس كيما انت اللي عندهم لا باسيون ولا اسكو سي ان ميتيي بدا شويه ينقص لي باسيوني؟ لي باسيوني بداو ينقصوا بعد. وعلاش؟ لا خاطر وعلاه انا نعطيك ليكزومبل انا
اللي ساعدني باش نمشي في هذا الشيء مالغري نط في الواحه وكلش واسمو بصح الجدان تاعي والوالدين تاعي عطاولي الكوراج، عطاولي تحفيزات. فهمتك. مشيت بصح دروك ممكن كاين كيما انايا ما يجي يخرجوا واش يقولوا والديهم ما تطلعش النخله، حتى وين وصلوا والديهم يقولوا نعطيك دعوه الشر لا تطلع النخله. شغل ولا تعيب هذيك الخدمه. ولا تعيب مسكين ما دابا يخدم والديه يقول لك ما نعصيهمش والديه هو والديه راهم غالطين. لو كان يبغوا الخير لولدهم يقول لهم شوف يا وليدي روح خدم الحاجه اللي تحبها. صح. لو كان نسكرك في لاشومبر نعطوك كاع اللي تحب. يجي لك هذاك الحاجه اللي تصرى لك ياك حتى لاشومبر. حتى لاشومبر. ما نقدرش نرجعوا المكتوب. زيد درك لي ريزون انكور اللي كيفاش عاد الناس اللي يخدموا النخله ما كانش. ما كاش. كاينين اللي يخدموا النخله مسحوا شنو بوجاديه. يخلطوا الحلال في الحرام، ما يعرفوش يخدموا غير على جال دراهم، ما عندهمش يعني معالم كما نقولوا حنا، يعني الشيوخه يعرفوا كيفاش يخدموا، يعرفوا واش يدير ولا ديك والو، يجي يجمع الدراهم والسلام عليكم. في لا ريجون تاع غردايه سي وين كاين فريمون لي لوازيس نقولوا لي وين كاين انكور ديك لا كولتور، كاين دي زوندروا مثلا في غردايه تقريبا نقول لك بني زقن بقات لا سول اللي فيها تريسبكتي توت لي دوني. Alors, c'est quoi respecter toutes les données? Respecter les données, c'est que نعطيك ليكزامبل يخدموا النخله دو ا ا زد، يريسبكتو ينظف النخله كما ينبغي، مش مثلا كيما هنا في اضرار تشوف النخله كيفاش يقول لك مصفيها مصحانه، انا كي نشوفها عندي موسخه. D'accord. تسمى il assure la conduite تاع لا كوندويت تاع النخله دو ا ا زد. دو ا ا زد حتى يعني كي تشوف النخله ما تعرفش راه ولدت ولا ما ولدتش، ما يخليش لي تراس نتاع الحوايج نتاع الرجل. Alors, fais-moi la description هذيك تاع لا كوندويت من الاول للاخر، قلت لي الاول للاخر. نبداو بواش؟ نبداو بالدكار. في مارس وافريل النخله تخرج الدكار. كاين النخله اللي يطلعها 3 مرات، ما يستناش كاع يطلع يحلوا ويطلع الاولاني ولا ديك يفسدوا يقول لهم راني ذكرت والو، يتبعهم بالتدقيق باش ما يفسدوش، خاطر غله نتاع الناس لازم يذكرها في وقتها. الا طولت عليها هذوك العراجن يفسدوا. اوكي. لازم ندير لهم الغبره نتاع الورد نتاع الغبره نتاع الدكار لي فلور مال. من بعد هذيك بواحد 45 يوم تجي النخله مثلا يكون فيها 20 عرجون، النخله ما تطيقش تهز 20 عرجون. انا واش ندير؟ نقص النص نخلي 10، وهذوك 10 نحطهم بواحد الطريقه باش النخله ما تعوش والعراجل ما يعوجوش، ونزيد نريقلو باش يكون في الاكستريميتي نتاع النخله اللي يجي يطلع ما يطلعش في وسط القلب باش يدي التمر، بعد يقعد لبرا ويلقط. داكور. فوالا. من بعد هذاك الشيء ثاني بعد واحد نقولوا 45 50 يوم تبدا التمر تطيب. في هذيك الوقت نطلع نظف النح جريد اليابس، لخاطر الجريد اليابس ما قدرش نحو قبل. كي تبدا التمر طيب نح جريد اليابس، الا نحيت جريد اليابس قبل ما طيب التمر تزيد تيبس لي بعد 20 يوم 30 يوم تزيد تيبس لي جريد. لقط التمر اللي طيب هكذاك نقولوا حنا مازال يطيب شويه ناكلوه. هذه الخدمه تشد واحد 45 يوم لشهرين. اوكي. من بعد كاع التمر يطيب كيما راه نطلع نقطعو من العراجل. هذه تبدا من اكتوبر وتخلص حتى ديسمبر. وفي وسط هذا السيكل هذا نعطيك ليكزامبل كما قلت لكم كي نطلع باش نحط العراجل وكلش، في هذيك الوقت تجي واحد الوقت نقول لها الهواجر 40 يوم فيها السخانه. في هذيك الوقت واش نديروا؟ عندنا النخله كيكون فيها حشان نقلعوه من يماه نغرسوه. اوكي. وقتها يتغرس من ماي حتى 20 اوت، هذه هي الفتره اللي هذاك الرجي ولا هذاك الحشان نحوه من يماه نغرسوه. بلا هاد لاضات هذه الا نحيتو غرستو ما يشدش. ولا شد غير كوانسيدونس ماشي ان ريغل. فوالا. وفي نفس الوقت كي بعد ديسمبر واش كاين حوايج نقدروا نديروهم النخله، نعطوا لها الغبار باش تشد روحها،
الا عندنا نخله مثلا موسخه على برا نقطعوا الكنف باش يكون اللي يجي يطلع متنفس، ولا عندنا نخله بعد مريضه ولا فيها الريسك تاع اللي يطلع فيها نقلعوها. يعني في الغابات كل عام فيها خدمه. داكور. وهذه تسمى الكالندريه داك ديما كيف ولا ان فونكسيون دو كليما اون ديكال ان بتي بو، ولا لي دات هادو تسمى شغل اسكي الكالندريه ديما كيف؟ لا، كاين الكالندر يتبدل. هذه كما نقولوا الحشان ما يتبدلش. داكور. يقعد هو دائما بعد. اما الكليما ساعات يتبدل، لازم نتبدلوا معاه. لخاطر نعطيك ليكزومبل، في واحد الوقت كاين مثلا النخل كما قلت لكم قبيلات، نخل التكار تاعو في مارس وافريل. كاين نهار اللي تكون جات واحد النوله، جا الواد ولا شويه الشتاء طولت، نخل في نوفمبر يطلع واسمو نقولوا احنا يطلع لي سبات هذوك ويحلوا. لازم نحوس باش نذكروا. لازم تحوس باش تذكر. نذكروا مثلا في الطلقات نتاع التمر. الطلقات نتاع التمر نديروه مثلا احنا في اوت حتى لاكتوبر. ساعات يجي الصيف سخون، التمر كيما راه في سبتمبر يكون كحطب. داكور. انت الوازيس، انت تسمى لا بالموري تاعك ايه داخله في الوازيس تاع بني زكان. وي داخله في الوسط تاع بنيسك. عندك لي 3 سترات. عندي لي 3 سترات. سافو عندك النخله، الشجره، من بعد عندي الحشاوش. واش من شجره اللي تغرس لتحت؟ شجره اللي نغرس لتحت الرمان، الكرمه، العنب، ندير مثلا تشينا، القارص، هادو نديرهم، هادو اللي نوضوا. ولتحت عندي الحشاوش. وعلاش هادو من الشجر اي با دوطخ ينوضوا لتما؟ اسكو شغل هادو اللي يتفاهموا مليح مع البالميي، ولا نتوما اللي تخيروا بارابور او كليما؟ سي كوا اولا هادو يتفاهموا مع البالميي، ومن جهه هادو من وع يتقبلوا الارض نتاع الواحه والماء، يتقبلوا شويه. وفي نفس الوقت هادو من لي بلونت والفوا الواحه بعد. وهادو احنا وعلى نبغوهم لخاطر منهم كل واحد في وقت تقريبا يعني العام كامل راني نجيب منهم لي فروي والخضره باش ناكلوهم. وفي نفس الوقت هادو من لي بلونت هما اللي يساعدوا الى حاجه خاصه في التراب هما اللي يريقلوها. تسمى انت راك اوتونوم او نيفو فروي ليغوم، ما تشريش في السوق ولا كومام؟ كومام لخاطر وعلاه شويه درك افيك لي شونجمون كليماتيك. كاين حوايج راهم جاو فيهم امراض، وكاين بعض الحوايج يتسدوا. واش وليت تشري انت؟ مثلا من المارشي نشري حوايج اللي ربما ما نقدرش نحطهم. ما كان عندي لو سول في الوازن تاعي، بصح ما عنديش الوقت لخاطر وعلاه حتى النخله دات لي وقتي وما كانش لا مان دوفر، ما كانش كاليتي، ما كانش. قداه بالمي عندك؟ هو اول عندي بالمي تاعي وعندي لي بالمي تاع الناس اخرين. داكور. تسمى شارك معاهم؟ ماهوش مشارك، نخدم معاهم بليطاج. داكور اوكي. قداه عندك انت دو بالمي؟ انا عندي بريسك واحد 30 بالمي ساسيفيرا. داكور. والناس الاخرين عندي معاهم واحد 500 نخله. واو داكور. جو كيب لخاطر وعلاه سي دايور ما حبيتش ندير لا ميزون فالور. لقيت غير نضيع في وقتي، وعلى على خاطر لونسيان وازيس تحتاج لا مان دوفر، وعلى نروح ندير لا ميزون فالور. ماذا بيا نستثمر في لي براتيك هذيك باش نعاود نعطي المثال لا جوناس باش يوليو يخدموا الخدمه هذه. كيسكو تابيل لا ميزون فالور؟ ما فهمتش. الاستصلاح. يجيب ارض فارغه ويحرط فيها. انت تو في سكي اكزيست ديجا على فيه في الواحه القديمه، باش هذيك الواحه القديمه هي اللي تفورني نخلو حوايج وسافوار فير للناس اللي يديروا الاستصلاح. لو بورسونتاج نقولوا تاع الحوا هذه اللي راهي اكسبلواتي درك اوجوردي يا كومبيان بورسون؟ نقدر نقول لك واحد 70% راهي اكسبلواتي. Donc ça veut dire, est-ce que c'est bien ou il faudrait plus encore باش تكون en bonne santé? Il faudrait plus. D'accord, une oasis en bonne santé c'est 100%? ما نقولوش 100%، نقولوا على الاقل 90. D'accord. En dessous
En dessous, c'est un danger. C'est un danger parce que je suppose que même انت في la parcelle تاعك تخدم مليح بس à Voilà. côté هاملة dérangé en fait parce que Juste. chacun protège l'autre, c'est ça? فوالا مثلا هادو 30% اللي ما يخدموش. انا كي نداوي الغابه نتاعي هذاك الانساكت ولا الرافاجور يروح يهرب عند هذاك الجيران اللي خل تاعو موسخ، نهار الدواء نتاعي يخلص يولي لي. فهمتك. دونك هي l'oasis par excellence لازم تفاهم مع الشجرة مع c'est pas un arbre d'ailleurs le palmier, hein, c'est une plante, C'est une herbe géante. c'est une herbe géante, il faut Voilà. pas l'oublier, je crois qu'elle a des particularités qui font que c'est pas un arbre. Juste. بصح ça veut dire لازم تفاهم avec le palmier. لازم تفاهم avec جيرانك aussi. Juste. Ça veut dire c'est forcément une cohésion sociale. Voilà. C'est-à-dire c'est pas un projet تاع واحد وحده يحب impossible. une oasis, c'est forcément un projet de société, de communauté. دو كوميونيتي ولازم يكون عندك الصبر باش تمشي مع هذا الكومبلكس لا خاطر وعلاه يعني اللي ما يصبرش ولا واحد ايغويست اناني ولا هذيك ما يقدرش يروح بعيد. عندكم فقراء انتم في احنا ما عندناش فقراء، احنا عندنا لي فوراج. لا احنا عندنا الحواسي نحفروا باش نوصلوا في لاناب. D'accord, les Hassiadoum, ils ont été creusés traditionnellement. Oui, traditionnellement نحفروا كاين بلايص نحفروا حتى 40 متر باش نوصلوا في الماء. D'accord. Alors, les dangers aujourd'hui qui menacent l'oasis. Par exemple, on va rester sur le local. Voilà. Ce que tu connais le mieux, ta Voilà. région. Oui. Qu'est-ce qui menace ton oasis? الحاجه اللي تجيب الريسك للوازيس نتاعنا هي الحاجه الاولى البنيان. اوكي. وعلاش؟ لخاطر البنيان هو اللي يهلك لي في الغابه، ينحي الشمس ويبرودويزي الظل ويزيد يشد لي السخانه في الصباح ويطلقها في الليل. داكور. فهمتك. ويفسد لي في التراب. يفسد لك في التراب. اوكي. فوالا. والحوايج الاخرين نعطيك ليكزومبل الدونجي دروك كاين لا مان دوفر ما نقدرش نسميهم دي سبيسياليست يخدموا بواحد لي فاسون زيرو. اوكي. ما يعرفوا بين حاجه مليحه ولا صحيحه، ما يفرقوا بين الحلال والحرام، يعني حاجه اللي ما تجي في بالك. D'accord. والحوايج اخرين. Ou c'est quoi les conséquences? Ça veut dire, je crois, il morde les arbres, excuse-moi, il morde les palmiers, il يحط الدواء qu'il faut pas. فوالا مثلا تشوف يعني يدير حوايج من بعيد تشوفها عوجه. D'accord. وهو كي يغلط في لا بارسيل تاعو تسمى فورسيمون عندها une conséquence في لا بارسيل تاعك. كونسيكونس اولا الناس اللي يخدم معاهم يديروا فيه كونفيونس وهو يدير في العوج. فهمتك. والناس اللي بروبريتير مساكن ما يعرفوش، ما عندهمش لي دوني يما لا هما يشوفوا هكذا ويخلصوا يخدم العوج ويخلص. فهمت. وكما قلت واكثر يدير حوايج يضروني. Tu m'as dit aussi les acariens et la poussière. فوالا. ويجي حوايج اخرين مثلا يديروا مثلا نعطيك مثال يديروا لي الفاش في وسط الغابه. يديروا حوايج اللي يعاونوا في الشونجمون كليماتيك. منهم هذوك لي شونجمون كليماتيك باغ اكزومبل لي بوسيير، هذوك لي بوسيير لي زكاريان يجوا يفسدوا لي الشيره في الراب. Est-ce qu'il y a une relation بين les acariens et la poussière? C'est ça واش فهمت. فوالا. ولا خاطر انا لي زكاري واش نسمونهم؟ نسميهم دي ماسون. نهار اللي تجي لهم السخانه وتجيهم لا بوسيير يبداو يبنوا. البنيان تاعهم شنو؟ يجيبوا هذيك الغبره اللي تتحط فوق التمر ولا فوق التمر اللي موش طايب ولا فوق الورق نتاع الشجر الاخرين، يجوا هما يتكبوها بالفم نتاعهم، هذيك لا بوسيير تتشد وتدخل في الوسط. Ça veut dire qu'il y a la dimension verticale, horizontale et microscopique aussi. Et il faut savoir ce qui se passe à l'échelle microscopique. فوالا. وتهلك الشجر الاخرين اللي تماك كاع تلقى حوايج يموتوا بهذيك الغبره. D'accord. Qu'est-ce qu'il y a encore واكثر مثلا الناس مثلا يستعملوا الماء اكثر من القانون ويجيبوا لنا الجرموش نتاع المنطقه، خرجوا لنا ان ميكرو كليما لي زوازو ميغراتور كانوا يفوتوا حدانا ويسدوا طريقهم، سواء يعني يروحوا للجنوب ولا يروحوا للشمال ولا ويجوا تماك يقعدوا تماك يدوا لا ريزيدونس.
وكي يديو لها ريزيدونس كيفاش يديرونجيوك هما؟ يديرونجينا هما تماك واش هما؟ نعطيك ليكزومبل لو بيجون. اه وي لو بيجون. لو بيجون يجي يسكن فوق النخله. انا ما يضرنيش يسكن فوق النخله، بصح واش يدير لي؟ يرجع لي النخله تواليت. الكوانو تاعو حاشاك هذاك يجي يلوح الخماش تاعو فوق التمر، فوق العرجون. انا كي نجي نطلع باش نحي التمر نلقاه حاشاك مغطيه بالوسخ نتاع الحمام. جو كومبرون. سي ان دونجي. سي ان دونجي. حتى باش انا نجي نطلع ما نفيقش نحط يدي فوق خماش جديد. Ça veut dire que tu es en train de me dire qu'en fait une oasis, chaque région لازم لها الميزوكليما ou le microclimat تاعها au minimum, je veux dire vraiment idéal pour éviter ce genre de choses ou là si tu ramènes d'autres espèces, si ما عندكش la connaissance تاع l'équilibre تاع l'oasis هذه, tu vas créer une catastrophe. يناطر كاين واحد التر من هذوك اللي يعيشوا في المستنقعات يسموه بالفرنسي لو ايران. وي جو فوا ما على باليش واش اسمه بالعربيه. جاك دا لا ريزيدونس. واش يجي هو باش تصحتو سي تري تري دور. فوالا واش عاد ياكلنا في الجرانه. ياكل كلش هو. حنا انا نعرف انا الجران هو اللي يدير لي ليكيليبر، ياكل لي الحشرات، ياكل لي في النمل. داكور. دروك هذاك الجران ما كانش، النمل كلانا، الحشرات كلاونا. اوكي. اما الحاجه الصعيبه اكثر لخاطر كيما نقول نعطيك ليكزومبل لو مود دو في تبدل. عندنا لي سيستيم تاع لاسينيسمون لي زو ايزي وي لي روغار، وحنا دي كوميرسون في غردايه. لي كوميرسون اللي يجيبوا السلعه يجيبوا لي بالات سون فير اتونسيون. عاد جابوا لنا الطبه والفار الكحل. اوكي داكور. كان يعيش في التل، دروك راه جا عندنا راه يفسد كلش، يطلع في النخله هذاك الفار الكحل. الطبه تقعد لتحت والفار الكحل يطلع في النخله. فار واحد يقدر في شهر يفسد لك اكثر من قنطار تاع التمر. D'accord. Donc en fait, pour finir, vraiment une oasis, c'est un indicateur, on peut dire, c'est un thermomètre de la bonne gestion d'une région en fait, puisque dès qu'il y a une faille dans un élément de la région, automatiquement ça a directement un impact sur l'oasis. Sur l'oasis. D'accord. Écoute, on n'a pas le temps d'aller encore plus loin parce qu'on va bientôt prendre l'avion. C'était super intéressant. Rapidement, est-ce que tu peux nous présenter ton livre? Voilà, rapidement, mon livre هذا نهار اللي كنت نتمنى نكتب الكتاب كي كنت نخدم وكلش ما طقطش. يا با لو طون. في 2007 كي تحت من البالميي تكسرت، قعدت عام كامل كونفاليسونس. في هذيك الوقت كتبت الكتاب. كي جيت نكتب الكتاب بالورقه. Où c'est qu'on peut le trouver le livre alors Hadek? لو ليفر راه كاين في سيرتان بيبليوتيك خاصة في غردايا، وراني ندير مجهودي باش نشوف وين كاين لي زوازيس ندي لهم هذا الكتاب باش يكون في متناول كاع الناس. D'accord, je vais mettre le mail TAC, comme ça les gens ils pourront te contacter s'ils veulent savoir ou te rencontrer ou avoir d'autres choses. Chouf, merci beaucoup. الوقت ما كفايناش, je pourrais rester 1 heure نسمعك بس الله غالب. En tout cas, tu nous as apporté beaucoup de bonnes informations. ويا حم والديك, à bientôt. À bientôt.